سلام الكبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا الفيديو ديالي. توحشتكم بزاف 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 بزاف، غبت عليكم واحد المده. دائما كنقول لكم ملي كنتضغط وملي كنكون عندي الوقت عامر ما كنبغيش نزرب عليكم في الفيديوهات، ما كنبغيش نحط لكم فيديو هكا بالزربه ولا يكون مرون ولا هذا. كنبغي هكا نحط لكم فيديو انايا عندي كانتو. هادشي اللي كاين. المهم عندي لكم بزاف ديال الحوايج في هذا الفيديو بغيت نقولوا لكم. اولا هو انني هاد المدة اللي غبت عليكم فيها درت دخلت تقيت في la salle وعمرت واحد الوقيته، واحد 3 ايام في السيمانة عمرتهم ديال la salle. واهم حاجة هي انني هبطت تقريبا 4 كيلو اللي نقصت. كان الوزن ديالي 84 وشي حاجه، دابا 80 قد خد، donc طيحت واحد 4 كيلو الحمد لله. انا غنقول لكم دابا غير ال produit دغيا اللي انا كنعاون به، ماشي معتمدة به. راه عرفتي راه دخلت la salle راه عاطيه جهدي كامل، وواحد ال coach عندنا فنه تبارك الله وكتعطينا الوقت، كتخدم معايا انا بزاف. عرفتي كنبقى كنخدم حتى كنولي كلي كنتقاطر بالعروقات، وكتخدم معايا بزاف ديال الحوايج. المهم انا اللي كناخد اللي بان لي انه نفعني زعما في انه حبس ليا الشهية وكنحس براسي هذيك الشهية اللي كانت عندي بزاف مبقاش عندي، وفعلا وليت كنحس براسي انني بديت كنضعف، اللي هو هذا نوبال. هذا ال produit انا déjà كنت كنبيع فيه بزاف الناس اللي باغيين يضعفوا، كاتبين فيه effet minceur coupe faim، ومهم كيضعف وكيحبس الشهية وبزاف ديال الحوايج. نقول لكم هذا الفانيد كان اللي كيجي كيقول لي بغيت الفوكس ولا بغيت النوبال كنكومونديه ونجيبو ليه، يعني ما كانوش عندي بزاف المعلومات عليه. اللي انا عارفه عليه هو انه minceur وكيحبس الشهيه. انا فاش جيت ناخذو تفكرت انه واحد produit كيشكروه ليا الناس وخديته وجربته. يعني المهم انا جربته والله حتى انتم انا صبروا نوريكم زيطيمي، غنوريكم. وصلت ل 80 كيلو. هانتوما هادو 3 في شهر 5، هانتوما 3 في شهر 5 كانت فيا 82.4، ها هي 82.4، ما عرفتش واش كتبان لكم ولا لا. المهم 3 في شهر 5 كانت فيا 82.4، قبل منها كانت فيا 84، انا كانت فيا 84. راه عندي شي وحديرات اخرين خاصني نجبدهم. اليوم اللي هو 26 في شهر 5 فيا 80، هاي 80.3. هاد 3 غير ديال الكسبر ديالها اللي كنت لابسه ثقيلة وهذا. المهم فيا 80. المهم نقصت. فهاد النوبال عجبني بزاف وقلت نبارطاجيه معاكم. راه كنشرب يا اما جوج حبات يا اما حبه اللي بغيت قبل الماكلة بشي نص ساعة ولا على الاقل ربع ساعة كنشربو. كنحس براسي يعني حتى الماكلة مابقيتش كناكل بزاف، كناكل كنشبع دغيا. ثاني حاجة هي انه وجهي البنات كان مخبز بالحبوب، وجهي كان مخبز بالحبوب. والناس اللي كيجيو عندي المحل راه يكونوا لاحظوا انه وجهي كان مخبز بالحبوب بال stress. كنت مستريسيه بزاف، راكم عارفين les hormones فاش كيتخربقوا. انا ملي كنت ستريسه كنولي نرد للداخل ديالي، يعني كنبقى داكشي كي مرول لداخل، فكيبداو كيخرجوا ليا حبيبات وكنولي ناكل بزاف السقاطه. دابا راه ما بقيتش كناكل السقاطه بزاف البنات باش تعرفوا، راني نقصت السقاطه ودرت الريجيم، وليت كناكل دخلت شلايض في الماكلة ديالي. ما درتش régime carrément، قالت لي ال coach، قالت لي شتي كون كنتي دايرة انت الريجيم ديال بزاف الحوايج غتكوني ضعفيتي كثار. دابا وليت هكا في العوض. ها نتوما باش تعرفوا فينا، ها هو دابا عاد باش شربته، ها هو النافع. كندير كاس ديال النافع وكندير فيه الا بغيت نحلية كندير فيه عسيله حره اتاي، الا بغيت نديرو مرة في شحال، عرفتي راه شحال ما شربتش اتاي، كنديرو كنحليه بعسيله حره. اللي وليت كندير قهوة، كما كتعرفوا الكافي راه كتضعف، ولكن ال café vert انا كنقول الكافي العادية كنعمر بها شوية السوق. عندي ريشتر، عندي ال café vert، عندي بزاف الحوايج مبغيتش نخلط عليا. المهم غنكثر عليكم في هذا الفيديو، غنقهمكم. بغيت نقول لكم واحد la gamme اللي انا تبعت لوجهي اللي بان ليا. شوفوا راه ما مصوبه حجباني، ما دايرة حتى شي حاجه. دابا la fin ديال la semaine بقى ما درت حتى شي حاجه، حاطه حدايا كلشي. يلا غنبدا ندير في gommage، غنقاد ان شاء الله شي حاجات بحال هكا نقاد في وجهيتي. المهم غنوريكم les produits اللي درت وعلى تقليدي. شوفوا الفتحة تاهي راه شوية كانت منفوخه على قولة الله اكبر. انا نتسنى ادم يسالي ان شاء الله ونكمل لكم. ازقه جاد جاد جاد. غنوريكم غير les produits دغيا خفن زربن اللي انا كندير لوجهي. ها نتوما راه وجهي ما دايرة ليه دابا حتى شي حاجة. والله البنات الا نفعوني بزاف، ولكن راه المداومة. راه هاد ال produit اللي انا قلت لكم كندير، انا كنت كنداومهم، راه وجهي دابا ما بقاوش فيه واحد شوية ديال les taches، ولكن انا لا غبت نهار كندير نهار اللي من وراه، يعني ما كنغيبش بزاف. فاول حاجة، اول غسول اللي انايا اول غسول كنجربو كيعجبني، اول غسول كنجربو كيعجبني هو CeraVe. جربت الخضر جاني ما زوينش على هذا كيرغوي gel moussant. La crème lavante ما كترغويش، ما بردتش ليا قلبي وكتخلي ليا l'hydratation. انا la peau ديالي grasse، فعجبني هذا اولا باش كنغسل. راه دخلت في النص، راه ما بقاش عندي فيه بزاف. المهم هذا top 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 top. و déjà قبل ما ناخذو كانوا عندي دوك les miniatures، هو باش زعمت خديتو. Donc كانوا عندي دوك les miniatures الصغيورين كنجربهم، عجبني داكشي علاش خديتو. راه هانتوما راه خديت غير الصغير، راه باقي يدي يدك ويدردك. حيت كندير غير واحد شوية كنرغوي مزيان كنفرك وجهي. من وراه شنو كندير؟ كندير gommage مرة نهار نهار لا. شو انا شنو هزيت في ايدي؟ نهار نهار لا. Gommage Nova Skin. عرفتي هاد la gamme انا بعدا كونسيتها بزاف ديال الناس، وما عمر شي وحده ما قالت لي خايبة، ما عمر شي وحده ما قالت لي ما وافقتنيش. انا خديت ال gommage ديالهم واعر. هانتوما انا غنديرو حداكم وغنكمل لكم الفيديو. عرفتي فيه واحد الحبيبات رقيقين كيخلي ترطيب، و en même temps كتفتح لك البشرة في ديك الساعات، كتحسي بفرق. المهم انا غنديروا لهاد البلايص اللي بغيت نكوميهم، واخا غدا ان شاء الله غنمشي للحمام، ولكن كيف ما قلت لكم راه فيه حبيبات رقيقين ما تخافوش منه، ممكن ديروه حتى chaque jour، كل نهار ديروه. المهم انا انا بعدا حمقني، كنديرو في البلايص اللي بغيت نكوميهم، واخا انا راه كنقومي وجهي دائما ما كيتحسسش ليا، ما عنديش la peau زعما sensible من هاد ال gommage ومن باش ما نكثرش عليكم البنات. المهم نسالي معاكم وغنضرب بواحد الفركه لوجهي واعر. كانت عندي واحد الحبيبة هنا وما بغاتش تبرا، ما بغاتش. كيف كتبرا كيف كتنوض كندير لها بحال هكا كنقشرها كتنوض، كندير لها هكا كتنوض. راه مده شي عام والصرف وهي عندي، ها هي غتبان لكم، ها هي شتيها. ومني بديت كندير في هاد ال traitement غبرات، يعني هادوك الحبيبات اللي مديرونجيوكم غيمشيو ياكم. هذا ك gommage ملي كندير ليه بحال هكا كنخليه واحد شوية بما استفد منه la peau ديالي، وكنست غير صبيعاتي كنفزقهم وكنبدا نكومي بحال هكا صافي وكنغسلو. ساهل ساهل ساهل. ها هو الا بغيتوها البنات راه عندي la gamme كاملة، راه فيه ال sérum، ال sérum ديالو خطير. شي انا غيسالي ليا السيروم ديال Eucerin غناخذو هوايا، حيت جربتو الدريه فرق كبير. السيروم كاين فيه la crème anti-taches، كاين فيه ال anti-cernes ديالو واعر، راه رخاصين. شوفوا الا بغيتو هاد la gamme انا راه عندي في المحل، خديتها وخدمت بها وخدمت بها وخدمت بها. كاينه la crème lavante ديالها باش كتغسلي، ديال البشرة الناشفه وديال البشرة اللي ناشفة بزاف. كاين فيهم ال gommage، كاين فيهم l'écran anti-taches. عرفتي l'écran anti-taches ديالها راه يلاه livrيت السيدة بوحده هنا و livrيت باسماء تي وحده فيها. les écrans ديالهم طياره، كياخذوهم الناس. هاد نوفاسكين مهم، انا عن نفسي راه على تقليدي ماركة زوينه. انا ما قلت لكم على تقليدي الا جربتها وعطيتها للناس. حاجة اخرى ما تسالونيش، انا قلت لكم شنو كاين. هذا gommage anti-taches، gommage anti-taches، هاو anti-taches. ال soin اللي كندير من الليل الليل اللي وافقني في وجهي وفي وجهيتي وعجبني وصفى ليا وجهي، وبزاف الناس قالوا لي اولا ارتاحيت من الداخل، اولا انا حاسه براسي ارتاحيت من الداخل. درت sport، وليت كنخرج داكشي اللي عندي كنخرجو، ولكن sport يلاه درتو عاد. ولكن traitement اللي انايا درت هو انني دماغي خويتو، حيدت المشاكل من حياتي و traitement وصافي، ووجهي ولا زوين. ها هو Eucerin anti-taches anti-pigment، هو هذا اللي كندير. راه الغلاقه ما عرفت فين مشات. المهم حتى هو راه قريب يتسالى ليا، هو راه ما كيبانش ولكن باين انه ما بقاش فيه بزاف. Eucerin و ACM، هاد جوج. هانتي راه بغجتها، غنقول لكم علاش بغجتها، حيت مني دابا الا حليناها هانتوما بوحدها اما ما باركاش عليها هانتوما. donc باش نرجع فيها الهواء كنبقى ندير لها بحال هكا باش تحبس من. تكونوا فهمتوني شوية نقول. مهم ACM Diolis anti-taches، Diolis Diolis DUOLYS، ACM Diolis anti-taches، ماشي anti-âge. l'anti-âge ديالها خطيره، اللي باغي يحيد les rides، التكماش، اللي باغي يرطب البشرة ديالو، اللي عنده شوية تكماش هنايا وهذا، l'anti-âge ديالها خطيره. كدير 150 درهم ولكن راه top. جربوها الناس وردوا عليا، قالوا لي راه واعرة، وتنتوما جربوها وردوا عليا. و l'anti-taches ديالها راه هي انا كنظن هي اللي نفعتني في هذه الحبوبه، حيت كانت inflammée. واي حبوبه ناطلك ديري ليها هادي وتفكريني، راه غتمشي الحبوبه وتا la trace ديالها غيمشي. المهم عندك Eucerin anti-pigment و Diolis ACM. فاللي نفعني انايا في le corps ديالي وكيخلي لي واحد الرويحه واعره، هذه راه ما غتضيعش، غنحيد ال gommage وغنديرها. المهم اللي كيخلي لي واحد الرويحه خطيره، عندك كالين lait éclaircissant، مبيض، كيديري les parties intimes، تديريه لاي بلاصة بغيتي ديري وجهك ديري ليه، يعني visage et corps. ها هو كاتبين فيه sans parabènes، corrige les taches brunes، éclaircisse et unifie le teint، يعني كيفتح لينا البشرة ديالنا وكيوحد لينا البشرة ديالنا. هذا واعر. انا قلت لكم ان الحاجة انا ما جربتهاش، وهذا راه قلت راه وريتو لكم شي شهر دابا ولا اكثر. هو عندي كنديرو فيما كندوش، فيما كنبغي نرطب شي بلاصه، فيما نبغي هذا كندير هادي. راه رخيص رخيص البنات، رخيص، يعني ما فيهش 125 درهم، ما فايتاش. المهم انا ما كنعطيكمش prix exact، كنقول لكم غير تقريبا. واللي خديت معاه وصراحة خديتو حتى لولدي جاد، مني كيبان ليا نايض فيه شي حبيبات ولا باغا نرطب ليه شي بلاصة كندير ليه معايا ميكسا baume apaisant. كانت عندي سيكا لي ومني تسالات خديت هذا نيت ديال ميكسا. la gamme ميكسا زوينة البنات، غير ناط ليه شي حبيب ولا شي حاجة كنشد هذا كنعصر شوية في ايدي وكندير معاه لوكابريد ولا لوكاتوب corticoïde، كنخلط وكندهن ليه في البلاصة اللي عنده فيها المشكل وكتمشي صافي وكنوقف. لرجيلاتي وايدياتي، ها هما ايدياتي كنرطبهم ب سنوناس. هاد سنوناس واعرة زوينة البنات، اي جربوها. شتي هادي غير جربوها، ديريها لايدك ورجيلاتك دهني ليهم. وشتي الا بغيتي تعبري عليها غتدهني، غديري هكا، غتخرجي واحد شوية وغتاخدي ال rouge à lèvres ديال 24 ساعة ولا العكر الفاسي ولا شي حاجة. هاد الشويكيك اللي درتي غدهني قدامك وغتزيدي منها هي وغدهني رجلك كاملة باش رجلك ما تسبقش بالحمر كاملة، غير قديماتك ولي ديريهم بداك اللوين وديري تقاشر وناسي. وتفكري الصباح كيفاش غتلقاي رجيلاتك ويدياتك زوينه. والله الا زوينه. انا جاتني la texture ديالها دايرة بحال Dexeryl اللي كاين في la pharmacie، حيت فيها ال glycérol، فيها البارافين، فيها بزاف ديال الحوايج كاينين في Dexeryl. مهم، هادي لايديك ورجليك البنات، هادي لايديك ورجليك. هادو le corps ديالكم كامل corporel. هذا un éclaircissant، هذا غير ترطيب. المهم، انا les produits اللي عجبوني اللي قلت لكم في هاد الفيديو. لوجهي كنغسل ب CeraVe gel moussant و Nova Skin gommage باش كنغومي وجهي. واحد كنديرو انايا تقريبا نهار اه نهار لا، ولكن بعض المرات ملي كنشوف وجهي توسخ كنديرو كل نهار. و سيرين و Diolis باش ضعافيت. والله البنات الا طيحت 4 كيلو، والله العظيم. ما عرفت فين هو يا نوريكم. المهم، اللي بغاني نبقى نهضر ليه على هاد المواضيع يقول لي، عرفتي عندي بزاف ما يتقال. المهم، Nopal باش تعرفوا انني ها نتوما راه ما بقاش فيه بزاف. زوين، والله الا زوين. الثمن ديالو رخيص، كيدير تقريبا entre ما بين 110 و 130 درهم. donc ثمنه زوين وفيه 90 حبه. الا حافظتي عليه ولا بقيتي غادا دقه دقه راه غيدير لك بزاف بزاف ديال الوقت. هذا جهدي عليكم، تهلاو ليا في ريوسكم، كنحمق عليكم، كنموت عليكم. انايا واحد الحاجة غنقولها لكم اخيرا، اللي غنقولها لكم، اللي كندير لشعري اللي بان ليا ça va مزيان، هو انه كندير معلقه ديال النشا، كنديرها في الماء تتذوب، وكنديرها تسخن غير فوق البوطه واحد شويه، كنزيد عليها زيت الكوك وكنزيد عليها زيت l'avocat، هاد الجوج. ومني كنبغي نتبرع على راسي كندير معاهم صفار ديال بيضة ولا كندير معاهم كورجيطه، قرعه خضراء، كنسلقها وكنطيح نطحنها ونصفيها وكنديرها معاهم، كنلطخها لشعري. تبارك الله ما شاء الله، انا شعري طويل وقوي، غير ملي كيبدا يتقصف ليا كندير ليه هاد الخلطة وكتعجبني. وهذا راه خاصو يكون في كل بيت. هذا دهني به رجلك، ايدك، المهم في اي بلاصة دهني شعرك. هذا انا كيعجبني، يعني كترطيب انا كيعجبني. المهم، انا كندوي على les produits اللي جربت وعجبوني انا، زوين. المهم، كترطيب رخيص، ما زعما ماشي غالي بزاف. وهذا الشيء اللي كاين. تهلاو ليا في ريوسكم، كنحماق عليكم، كنموت عليكم. غنوض، ها نتوما البنات. خاصو شوية الماء. شفتوا؟ شوفوا la peau كيفاش كتبقى، يا سلام. باش ما نحتحتش هادشي حدايا، غنوض نتهلا في رويساتي ونغسل رجيلاتي وندهنهم وندير لهم تقيشرات، وغنوض نقاد حالتي، حيت ما كنبغيش ندير كلشي في ال week-end، كندير نهار قبله. وهادشي اللي كاين. المهم، كنسخاش بكم، كنسخاش بالفيديو سالي. تهلاو ليا في ريوسكم، ما تنساونيش من les j'aime، les commentaires، من abonner الا كنتو ما مديرينش ليا abonner، وفعلوا زر الجرس باش يبقى يوصلكم الجديد ديالي. كنحماق عليكم، كنموت عليكم. حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، bye.